اللي بده يرميك بوردة، لا تخاف يا ظافر، أنا ديبك. قد ودود أنت قاعود، قد ودود. وين ضايع بيه؟ الله يرضى عليك. شلونك قاعود؟ الحمد لله عمي أبو ظافر. روح عملنا كاسة شاي. أمرك عمي. ظافر، تعال معي. مانك زعلان مني يا عبيد؟ ليش لحتى أزعل منها؟ من اللي صار. لا مالي زعلان، بالعكس يا أبي، بدي هيك فصل ينعمل كل جمعة، كل 10 أيام، لأنه هيك فنطي ما بيعملوا غير واحد عقيد ومعدل وقبضاي. خلي أهل الحارة يعرفوا مين أبو ظافر ومين ابنه. أمرك يا أبي، أمرك. بس قل لي ظافر، مين اللي قال لك تعمل هالفنطي؟ شلون يعني يا أبي؟ أنا لك زرع بلادي وبعرفه، عقلاتك كلهم هالقد يا أبي. قل لي مين اللي قال لك؟ يعني مين كان العقل المدبر وراء الموضوع؟ الواوي. ما الواوي يا أبي، الواوي.